كيعجبني يا البنات، كيعجبني من صغري، ملي كنت صغيرة باقي يلا حليت عينيا ويلا وليت كنعرف وكنعيق، ولقيت راسي كنبغي ولد خالتي وانا صغيرة، وحسيت بالحب وانا صغيرة، وتمالكني واحد الشعور راه لا يقاوم. ولد خالتي كبر مني بعامين. الوقيته اللي كانوا كيجيو عندنا هما كانوا في اكادير وحنا في كازا، وكانت كتجي العطلة، فوقاش ما كتجي العطلة كيجيو عندنا لكازا. قال لك حقا ما حقا اكادير طلع ليهم في راسهم وكيجيو عندنا. وما نتما اختكم امل وانا متعلقه به. ولد خالتي كان واحد الدري اللي عميق البنات، مضيضرات ومربي شوية ديال الشعر، وكانت الاناقة والريحه، وكان الدري من صغرو هوايا كنشوف فيه هذاك الانسان غيطلع واحد الراجل، اللي ما شاء الله عليه. يا ويلي تقولوا لي ما لقيتي غير ولد خالتك. وخالتي كانت هي الاناقة والجمال، وخالتي كانت تمشي لبرا وتجي، راجلها ميت بكري، وعندها البنت وعندها الولد. واش نقول لكم، انا كوثر صاحبتي، كوثر راه ما نتفارقش انا وياها في التليفون. هما حتى ولد خالتي كيعتبرني غير بحال ختو، ما عمرو قال لي شي كلمة، ما عمرو زعما لمح ليا بشي حاجة. وانا كنت كنعايق بعينيا مرة ملي كيجيو عندنا. هذاك هو النهار الكبير. هادشي البنات اللي كنحكي لكم، انا عندي هذيك الساعة 14 عام 15، وقلت لكم راني كنت مولوعه بيه، مولوعه، امي عاقت بيا. اش نقول لكم، راه فضيحة صافي. نهار يبغيو يجيو عندنا ونوض نقفض على دراوعي، واش منكم يا مسمن واش منكم يا كيكة، ونحل اليوتيوب ونبرك نطيب. ها هي كيكة، ها هو مسمن، ها هي حقه حليوه ديال تدواز اتاي. المهم مخلياش من جهدي، كنت كاع الحدا قال لي فيا كنجبدها، ولكن كنت قرايه ما فرطت شي في قرايتي، كنت كنقرا، ودائما كنجي انا يا اما انا الاولى يا اما انا الثانية في القسم. كنت قرايه، وحتى الحب ديالو ما اثرش فيا من ناحية القراية. هاد الحاجة زوينة درتها الصراحة الله. اش غنقول لكم، ولد خالتي كيف قلت لكم راه كان واحد الدري تعزليه من وسط الدراري، شهوة منو زوين، خالتي زوينة ووالده زين. ايوا كتجي هذيك العطلة كيجيو عندنا، والنظرات ديالي ليه كانوا معايقين، ولكن هو كنشوف فيه دائما يلا يبغي يشوف فيه يدور وجهه. وبنت خالتي كتقول لي يا امل ولا صاحبتي، واش انا كنشوف شي حاجة ولا غير جاب لي الله؟ كنقول لها شنو كيفاش؟ قول لي شوفي امل، النظرات ديالك اخويا كريم راه نظرات باينين، وحتى ماما راه عاقت بيك. قلت لها ولي دخلت عليك عبد الله، قولي لي كما خالتي عاقت بيا. قالت لي عاقت بيك وغتبقاي واحد شوية راه غتعيق بك حتى ماماك، ها بقاي تزيدي فيه. صاحبتي كتقول لي ديري شوية الكرامة على راسك. ايوا كتمشي عطله وكتجي عطله ونفس الروتين. كملت قرايتي حتى خديت الباك. انا كنت خديت الباك قبل منه، هو خدا ما شاء الله تا هو الباك ديالو مشى للكليه. ايوا حتى انا خديت الباك ديالي. الوقت اللي كان خدا الباك ديالو هو كنا احتفلنا معاه، وديت له واحد ال cadeau زوين، واحد ال cadeau اش غنقول لكم. وقبل ما نديه ليه صورته بالتليفون وكتبت عليه هديه لقلبي، الحب حياتي وراجلي المستقبلي. يا ويلي يا امل وفين وصلتي؟ اش من مستوى طحتي فيه؟ ويلي قولوا لي، قولوا لي واش الحب كيدلل مولاه؟ وراه داكشي اللي كنت خايفة منه انا، الحب يكون من طرف واحد راه شي حاجة صعيبة، نكذبش عليكم. ايوا خديت ال cadeau ديتو ليه في النجاح ديالهم، مشينا حنا سافرنا عندهم حتى لاكادير. ماما كانت كاع ما باغا تمشي، ولكن لصقتها قلت لها ماما ويلي كريم ولد خالتي نجح وما نمشيوش. قالت لي العفريته واش حنا غادي نخسروا زبالة ديال الفلوس بنيتي، وما راه عندهم الطوموبيل وعندهم. قلت لها ماما ما فيها والو، وحتى لما بغيتي شي تمشي غنمشيها بوحدي، يا الحلوفه رجلي على رجليك. ايوا تصرتها بجغيمات الماء ومشيت مع ماما في الكار. وصلنا فرحت بينا خالتي من داك النوع الانيق وداك النوع ديال يفرح بيك وما تخلي ما تحط لك. ايوا بركنا عندهم واحد اليومين، وما كنت كاع باغا نجي في الصراحه، وكنت كنغز خالتي كنقول لها خالتي صراحة ما كراش نجلس نقرا عندك، وكتقول لي يا بنيتي شوفي بغيتي تقرا عندي مرحبا بك، الدار راه خاوية، راه 3 étages والسطح يجري فيها العود، خاصنا غير اللي جلس معنا واللي ونس مع اللي ونسنا، وراه كوثر راه بحال اختك. قلت لها عافاك خالتي شوفي مع ماما، وماما قالت لي حر بابوش في دار عبوش يا لاله حتى تجلسي مع خالتك، خالتك عندها الولد، واش انتي بغيتينا نوليو ضحكه في اخر ايامنا؟ وتبارك الله راه ولا راجل، راه كبر، وحتى انتي كبرتي ودرتي الصدر وما خليتي ما درتي، تجلسي في دار فيها ولد، واش انتي حماقيتي؟ ايوا صافي ما بقيناش جبدنا معاها الموضوع، رجعت بحالي لكازا، رجعنا وجلسنا. والصراحة كنت دائما نعيط لبنت خالتي appel vidéo ونبقاو نهضروا، وبغيتو غير يطال ويقول لي امل اش كتعاودي، واش لاباس عليك؟ والو، كنسمعو غير من بعيد يقول لها كوثر شكون هادي، سلمي عليها سلمي عليها وقولي لها كيف دايرة ولاباس عليك. وشي مرات كنقول لبنت خالتي دوري الكاميرا بلا ما يشوفك، كدور ليا مسكينه الكاميرا وتبقى تضحك عليا، كتقول لي ها هو، كتقول لي هذا راه ما نديش انا حتى في سبيل الله، ويلي يا امل انت زين منه وحسن منه. كنقول لها لا لا لا، هو حسن مني وزين مني، ولا كانت هاد الكرامة غطيح طيح على قبل ولد خالتي، ما غطيحش على شي واحد براني. ايوا كتقول لي اش غادي نقول لك امل، دابا ترجعي على هضرتي، خويا كاع ما هو في هاد العالم. كنقول لها العار، شوفي ليا واش كيهضر مع البنات في الواتساب، واش عنده شي علاقة مع شي بنت، كيعرف شي وحده. كتقول لي غير تهني، خويا عميق ومعقد، هي مسميه غير العميق في الدار، معقد خويا العميق. ويلي قالت لي هادشي كاع زر انه يهضر مع شي وحده ويتصاحب مع شي وحده. كنقول لها لا ما يمكنش امل يكون باقي ما كيعرف حتى شي وحده، ما كيبغي حتى شي وحده. كتقول لي غير تهني ونعسي على جنب الراحة. كانت مسمياني غير المدلوله. ها ولي كتقول لي سيري بغي لك شي واحد اخر، خويا راه مازال كيقرا وها هو قرا كاع، اشنو غادي يدير؟ قلت لها كنقول لها شوفي هذاك ولد خالتي حب قلبي وكنبغيه بزاف وكنحمق عليه وكنتسطى عليه. كتقول لها فين كاين المشكل؟ كتقول لي دبري لراسك، انا بعدا واخا يكون خوك يطالي نفس المشكل، الا نحرق قلبي انا باش ما نبقاش نبغيه. ايوا البنات دازت الوقت ومركزه في قرايتي، ولكن ما كيحيدش ليا من بالي لا بالليل لا بالنهار، صورته بين عينيا. يا ويلي ماشي جا عندنا واحد العطلة، جا دخل هو وماما، جاو في الطوموبيل ديال خالتي ودخل وهز واحد القرعة ديال الماء وحطها فوق الطبلة. ايوا هزيت انا ديك القرعة، فاش هزينا الصينية وسالينا الكاسكروط هزيت انا ديك القرعة ومشيت خويتها من الماء يا البنات، ودرت فيها الفليلات ديال شعري ودرت فيها الباندات الصغيورين على اساس ديك القرعة باش نبقى نشم فيها ريحته. ودرني انايا وقيله حماقيت وخليتها عندي. واحد اختي نهار ناضت تخمل البيت قالت يا امال اويلي هادي اش كدير عندك هنايا؟ قالت لي واش انت حمقى، هاد القرعة الماء علاش دايرة فيها الفليلات، ها البواطات غير محطوطين. وانا لا قلت لها خلي ديك القرعة وماشي سوقك فيها. ايوا هذيك القرعة اش غنقول لكم، قلت لاختي خليها تما هذيك القرعة، لا انا باغي ندير فيلاتي في قرعه عندك شي مشكل؟ وهي تقول لي الله يستر، هاد القرعة راني عاقلة عليها، كان جابها كريم ولد خالتي معانا رجعوا عندنا وانتي مخبعه القرعة. قلت لها ماشي سوقك، انا هاد القرعة هي اللي عاجباني ونخبي فيها الفيلات ديالي. واش نقول لكم خواتاتي قلبوا عليا ضحكوا شادين فيا، حنا ثلاثة الخواتات ما عندناش خونا. ايوا دازت الوقت ودازوا الايام ونجحت في الباك. ايوا قال لك حقه ما حقه بغى يرد ليا ال cadeau. وينو يسحب لكم هذيك الليلة نعست بالفرحه معيطه خالتي وقالت لي راه حنا بغينا نجيو نديروا الحفلة الامال. قالت لك خالتي بغات ديرها ليا من عندها. وبيني وبينكم البنات خالتي كنت دائما كنشوف لها في عينيها بانها باغياني لولدي من دون خواتاتي. هادشي اللي كنت كنشوف فيها وكنقول مع راسي امال هذا كاع زهر زعما خالتي تبغيني لولدها كريم. ما كنضانش هادوك غير الشوفات ديال الاعجاب وصافي، كانني بنت ختها وكنعجبها وعزيزه عليها. واش غنقول لكم، جاب لي ال cadeau وفتحت ال cadeau، جاب لي البنات ريحه ومعها واحد البوكي ديال الورد احمر. واش غنقول لكم، راه مشيت نحماق ومشيت نتسطى، راه نحماق هي نتسطى، واقيلا انا حماقيت نيت كيبان ليا. اش غنقول لكم، دات لي خالتي واحد الحفيله، وحتى هو كان، وكانت بنت خالتي كوثر، كانوا خواتاتي وكانوا بنات جيراننا. المهم درنا واحد الحفيله صغيرة وزوينه الصراحة. ايوا في الليل قالك حقا ما حقا خالتي بغات تخرجني بالمناسبة ديال النجاح ديالي، ومشينا جهة البحر، كلينا على برا، تعشينا على برا. وانا ما نكذبش عليكم كنشوف فيه شي شوفات ديال الحب، بغيت نقبط ليه في ايدو، بغيت نهضر معاه، بغيت نغوت ليه في وجهو نقول له كريم كنبغيك. اويلي مشى يحمقني الدري غادي وكيتبوقص، الدري نضيضرات يا لالا، داير نضيضرات protection، ودوك نضيضرات شحال جاو معاه. ولد خالتي بيبض وزوين وش نقول لكم، وبدا كيطراسي اللحية، غزال غزال ما شاء الله غزال. والفورما بدا كيبان، بداو كيخرجوا العضلات، بداو كيخرجوا اش نقول لكم، يعني الدري طالع طلعه واعرة، واحد الطلعة راه ما يمكنش ما شاء الله. انا دايبه وهو ما على بالوش بيا، واخا كنت انا كنتبوقص وكنلبس وما كنخليش من جهدي، انا زوينة ما خايباش. المهم خرجنا ديك الخريجه وعينيا ما حيدوش منه، وهو حشومي كيشوف فيا وكيحضر راسو. واش نقول لكم، الحب والهيام والعشق والغرام، والله العظيم يا البنات ما نكذب عليكم، هادشي اللي كنعاود لكم انا راه نقطة بنقطة كنحكي لكم. كتعرفوا شي حد داب في شي واحد بلا حتى شي حاجة، بلا طمع، بلا شافي شي مصلحة. هي انا كان واحد الحب صادق من بنت 14 عام، وانا كنبغي ولد خالتي كريم. كنت صغيرة بزاف وطلع معايا داك الشعور ديال الحب الصادق، الحب اللي ما فيه ما تصاحبت معاه، ما خرجت معاه. وشنو الحوايج اللي زادوني علقوني فيه؟ وانه واحد الدري اللي ثقيل وموزون، واحد الدري اللي حطيه على الجرح برا، واحد الدري اللي يجلس وسط الناس وهو ساكت كيلوح كليمه على نص ساعة. واش غنقول لكم، ما شاء الله دري شهوة منه تبارك الله. جا واحد النهار صافي طلع لي الدم وتعصبت من ورا الباك، قلت لكم انا مشيت la fac وداك الشيء. المهم جا واحد النهار تعصبت، عيطت لبنت خالتي قلت لها شوفي كوثر ما عندي ما نخبي عليك، اختي سولي خوك واش كيبغيني، انا راه كنحماق عليه، غير سوليه. كتقول لي شوفي امال ما بغيتش حاجة اللي تصدمي فيها، وما بغيتش نحطك في شي موقف اللي هو خايب وخايب بزاف. قلت لها عافاك بغيت نعرف غير شنو غادي يقول لك. قالت لي شوفي امال انا خويا اللي كنشوفي انه كيعاملك بحال وحده اختو، ماشي اعجاب، ماشي غيتزوج بيك، ماشي حتى شي حاجة. المهم كملت في قلبي وسكت، وبقيت كملت قريتي، كملت la fac ديالي. يعني هو سابقني واحد شوية، هو كبر مني بعامين، حتى هو كمل لقى واحد الخدمة وخدم في نفس المدينة ديالته. انا كملت قريتي ودفعت les CV وجاب لي الله واحد الخدمة زوينة ما شاء الله، واحد ال salaire اللي هو زوين. وكانت تعاونت معايا امي شوية ودوزت ال permis وخديت واحد الطوموبيله ورقعت على الحالة. غير هو واحد الحاجة غنقولها لكم نسيت ما قلتهاش لكم في الاول، انني ما كانش عندي صدر، صدري كان صغير بزاف. كان جا رمضان، ايوا هذاك رمضان دوزتو ب les appels مع بنت خالتي، الوقت اللي كنكون ما خداماش. شي مرات كان هكا كنغمز بعينيا، كدوزو حتى هو في l'appel وكنهضر معاهم وانا فرحانة. انا غير une fois كنشوف appel vidéo كيقول لي ça va امال لاباس عليك، صافي راه ديك الدنيا وما فيها، راه بحال السيد تزوجت بيه ودرت معاه الولاد وما عرفتش شنو كيتخايل ليا انا. المهم الحب الصادق وصافي. كان فات رمضان، ايوا قال لك خالتي. المهم البنات خالتي قالت لك ضروري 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 انكم تجيو دوزو معنا العيد الصغير، وانتم ما عندكم حتى شي حد تما وحنا ما عندنا حتى شي حد هنا. اجي يا خديجة جيبي امال وجيبي البنات واجيو دوزو معنا العيد. فرحت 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 واحد الفرحة راه ما يمكنش، راه لا يمكن. ايوا بقات يومين العيد، مشيت للصالون كنجري، صوبت شعري bouclé وقديته وعلقت على الحالة، ومشيت خديت ليا لبيسه وليت على مزويناتي. ايوا واش غنقول لكم، ولكن صرا الصدر يجيب الله، راه ما نكذبش عليكم ما كاينش الصدر، هي la taille مقاده ما شاء الله عليا، الشعورات وهذه، ولكن الصدر راه والو. كتقول لي امي امال نهار تزوجي وتولدي انت باش غترضعي هاد الدري ولا الدريه؟ نقول لها ماما لقينا باه بعدا، وكنبقاو نضحكوا. ايوا واش غنقول لكم، ايوا مشينا، ولكن ملي بغيت نمشي عارفه رانا غيتلقى لينا في الباب، ويلي ولد خالتي راه ولا تبارك الله beau gosse. ايوا مشيت شدينا ال partage ديالنا، ومشيت انا سايقه بمي بخواتاتي كيف قلت لكم. الحمد لله لقيت واحد الخديمه ودرت الطوموبيل وسهل عليا الله. خواتاتي حتى هما وحده تخطبات وحده مازال. ايوا مشينا في الطوموبيل، ايوا وصلنا، ولكن البنات مشيت دايرة واحد الحاجة. ايوا مشيت دايرة التقاشر في السوتيامات، خديت واحد التقيشرات باقيين جداد ودرت فيهم الريحة، ايوا قديت بهم صدري. اويلي يا البنات مشي ملطه، ولد خالتي اش غيقول؟ اما الغبرات حتى غبرات باقا هي. ايوا اش غنقول لكم، ايوا وصلت اش منكم واحد الاستقبال دارت لينا خالتي غزال غزال غزال. بنت خالتي فرحات كوثر تعنق فيا وتقول لي في ودنيا جيتي زوينة اليوم تسعطفك خويا كريم، وانا نبقى نضحك كنقول لها يا ريت سكتي ما تفقصينيش. واحد الوقيته دخلنا للدار وهي تعيط عليا بنت خالتي، قالت لي امل اجي بغيتك، وانا نوض لعندها تقول لي قولي لي يا المسخوطه ودرتي الصدر؟ قلت لها ولي لا درت الصدر اجي طلي تشوفي. وبنت خالتي ماتت عليا بالضحك، قالت لي امل انتي والله حتى خويا دارك العقل. قلت لها راه ما داش ليا غير العقل غير سكتي. قلت لها خوك اللي ما تزوجش بي انا ما عمرني غنتزوج. قالت لي اويلي، قلت لها والله القسم لا كيف كتسمعي انا راه ما تزوجت بكريم، انا راه غير نساي، راه ما عمرك غتسني مني انني غنعرض عليك يا لاله في شي قاعة ونقول لك انا جي راه انا تخطبت وراني دايرة العرس. ايوا الحاصل وما فيه، جلس معانا، قال لي امل فين وصلتي، زعما الخدمة واش مزيانه؟ هذيك كلشي مزيان ما شاء الله. وكيشوف فيا نظرات ديال الحب. اول مرة يا البنات كنشوف كريم ولد خالتي الزوينة اللي والده لي الزين ووالده لي الطبوقيصه، كيشوف واحد الشوفات ديال الحب. واختو عاقت كوثر مرة تدور جهتي وتضحك وتجي حدايا وتغمسني وهكا تنغزني في فخطي، زعما شوفي كريم راه صافي طاح على راسو. ايوا واش غنقول لكم، ايوا نضنا قدينا العشيوه قدينا المسائل. قلت لبنت خالتي والله ما تحطي في يدك في العشاء. قالت لي خالتي نجيبوا العشاء واجد. قلت لها لا خالتي انا ندير لكم العشاء، انا غندير لكم العشاء. قالت يلا خرجي تقداي انت وكريم. اما كوثر كان عندها ما دير. ايوا خرجت انا وكريم، هذيك الدنيا وما فيها. تخيلوا معايا انا سايقه وركب حدايا البنات وتلفت عليا السوقان، تلف عليا وال volant وليت كنقفقف فيه. ايوا غادا سايقه وكيشوف ليا مرة في يديواتي، شوف ليا في يديا ويقول لي امال زيانيتي تبارك الله العفريته ياك. قلت له الزين زيانيتو العفريته علاش؟ ايوا دورناها ضحك ودورناها نشاط وانا فرحانة. مشينا للسوق تقديت انا وياه، كنتقدى انا وياه. شنو كيتخيل ليا البنات؟ كيتخيل ليا بانني انا تزوجت بكريم وخارجين كنتقداو، دوزت العرس في الخيال ديالي، ودوزت ركبت الخواتم، ودوزت اننا خرجنا من دارنا وخارجين نتقداو، صافي استقرينا وهذا الله. واش غنقول لكم، كنسها ويقول لي كريم امال مالكي؟ كنقول له والو كريم والو راني عادية. ايوا كريم بيني وبينكم عاق بيا، كنبغيه وما عنديش كرامة المشكل. فين كاين المشكل؟ وعاق بيا، احبه وافتخر، فين كاين المشكل؟ المهم تقدينا العشاء، ايوا راجعين غاديين في الطوموبيل ويقول لي امال بغيت نقول لك شي حاجة. قلت له قول اشنو مالك؟ قال شنو غطيبينا اليوم العشاء؟ قلت له اللي بغيتي. قال لي كيفاش اللي بغيتي وحنا جبنا غير اللحم والبرقوق والبصله والخبز والمناضه وال dessert، كيفاش اللي بغيتي؟ قلت له غير اللي بغيتي. بغيتي نرجعوا ثاني دابا للسوق ناخذ شنو بغيتي نطيب ليك؟ قال لي كيفاش طيبي ليا؟ قال لي امال عينيك فضحوك امال. بقيت كنضحك، قلت له باش فضحوني؟ هذا الحوار كامل داز في الطوموبيل البنات وحنا راجعين. قال لي مخبيه شي حاجة عليا؟ قلت له لا ما مخبيه والو وما عندي ما نخبي. قال لي شوفي امال ما تضرقيش. قال لي شوفي الحب كيبان من العينين، واش كتبغي شي واحد؟ قلت له وشكون هو؟ شكون هو سعيد الحظ؟ قلت له كريم نسا. قال لي لا والله حتى تقولي. قال لي كنشوفك يعني واش قريبه تخطبي، واش كتبغي شي واحد، واش عندك شي relation مع شي واحد؟ قلت له كريم لا ما كنبغي حتى واحد. قال لي هاد الفرحة فيك اللي عندك انت ديال الحب، يعني شنو؟ صالحيني انا راه ولد خالتك وبحال خوك. غير قال لي ديك بحال خوك يا البنات، هو يضربني الضو. قلت له نعم، عاود اش كتقول؟ ما شعرتش يا البنات. قلت له انت ماشي خويا، ما تبقاش تقول لي خويا. قلت له انا عندي جوج خواتاتي، ولي لا خويا، منين جيتيني انت خويا؟ قال لي امال اعتبريني خوك، اعتبريني صاحبك، اعتبريني خطيبك. قلت له هذيك. ويقول لي دخلت عليك بالله. قال لي شوفي حتى انا ما كنعتبركش بحال اختي. قال لي شحال هادي في الصغور كنتي بحال اختي، كنحترمك وهادي، وباقي الان كنحترمك امال. قلت له بغيت نسولك. قال لي نعم. قلت له كاينه شي وحده في حياتك؟ قال لي كاينه. قلت لي كنعرفها؟ قال لي كتعرفيها. قلت له شكون هي؟ قال لي علاش نقول لك دابا تعرفي. قلت له عافاك. قال لي والله حتى كاينه، باغا تعرفي ولا لا؟ حتى نبغي نمشي نخطب وغادي نديك معايا بنت خالتي العزيزة عليا. قلت له كيفاش تخطب؟ واش انت حمق؟ قال لي والله حتى غنعرض عليك وانت الاولى. ايوا البنات اش غنقول لكم، كنتلقى كيقول لي راسي واقيلا انت لا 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 ما يمكنش، هذا كيعرف شي شلحه هنا بنت اكادير. وعاوتاني كنقول صافي كملت في قلبي. وصراحة دخلت للدار مغوبشه وهي تعيط عليا بنت خالتي، قالت لي امل ياك ما رجعتي على القرار ديالك ديال العشاء، شتك جاية ناشطة. قلت لها الصراحة ناشطة، غير واحد الحاجة قلقني بها كريم. قالت لي شنو هي؟ قلت لها واش بصح غتخطبوا ليه؟ قالت لي اختي اش غنقول لك، ما قال لينا حتى شي حاجة، ولا كنبغي يخطب يخطب صافي. امان برك عليك من هاد الدله صاحبتي، ويلي بزاف، لا صاحبتي لا عيقتي صافي. شوفي قالت لي ما تبينيش ليه صافي، قال لك غنخطب صافي ما تبينيش ليه، ديري براسك انت فرحانة وما على بالكش. وتبعت الخطة ديال بنت خالتي كوثر. قلت لها صافي الزين ديالي يلاه دوزي نديرو العشاء. ودرت واحد مولاي الطويجينيه البنات على الفاخر باللحم والبريقيقات واللويزات والبيض مسلوق. اي وجدت هذاك الشيء على حقه وطريقه. ولد خالتي كياكل مرة مرة كيشوف فيا، مرة مرة كيشوف فيا، كنحضر عينيا العكس ولا العكس البنات، ولا هو كيتجرأ يشوف فيا كنحضر عينيا. المهم الحصيل وما فيه صافي رجعنا حنا بحالياتنا لكازا، بقى هو تمايا صافي، بقى مرة مرة كيصيفط لي في الواتساب ça va الزين لاباس عليك، هذيك ça va الزين كتعجبني، بقاش كيقول لي ça va اختي ça va الزين لاباس عليك. وانا مرة مرة كنسولو كنقول له بغيتيش تقول لي فوقاش تزوج، وعلى الاقل غير نوجد ال cadeau. كيقول لي دابا تعرفي والله حتى غنعرض عليك انت الاولى، انت راكي بنت خالتي، انت راك الحب ديالي. اش غنقول لكم كيدير معايا appel vidéo يا البنات على مزيانات ولد وينو وليداتو غيكونوا، كنقول سعادة هادي اللي غتزوج بيه، واخا انا لما كانش من نصيبي غنكويها في قلبي، ولكن راه interdit باش نتزوج بشي واحد ولا بشي ولد المراة اللي يديني ونكون ديالته ويكون ديالي. بقيت بحال هكاك حتى جا واحد النهار يا البنات كان اسعد نهار في حياتي، ان خالتي وشوفوا الباندي كيهضر معايا يوميا وما قال لي حتى شي حاجة، ان خالتي غتعيط لي انا امي غتقول لي امال. قلت لها نعم. قلت لها امال بنيتي راه كريم طالب راغب بغاك. واش نقول لكم؟ قلت لها خالتي حلفي بالله. وخالتي تضحك عليا قالت لي النظرات ديالكم فضحوكم امال. اصحابي قالت لي بنيتي انا ما في خباري من عاود، ولكن هذاك هو النهار البيض اللي غيديك انت كريم، انت بنت اختي وانت الكبده ديالي انت. وخالتي كانت كتحمق عليا، خالتي كتحمق وكتسطع عليا من دون خواتاتي. خواتاتي جالسين عليا ويلي صافي غتاخدي واحد المبتدئ يلا بدا الخدمة. قلت لهم ماشي سوقكم ماشي شغلكم. المهم كنت انا هي المفضلة عند خالتي، à part على خواتاتي كانوا شوية بعاد من خالتي، ما كانش هذيك العلاقة عندهم وطيدة مع خالتي. انا لا كنت قريبه لخالتي بزاف، قريبه لا غتقولوا قريبه لا قريبه لا على قبل كريم وبلا كريم. خالتي واحد الانسانة اللي زوينة، واحد الانسانة اللي محبوبه عند كل شيء. المهم الحصيل وما فيه، قلت لها خالتي انا قابله. وعيط ليا في الليل قال لي امال. قلت له نعم. قال لي بغيت نقول لك شي حاجة. قلت لي قالت لي يا خالتي. قال لي لا ماشي على قالت لك خالتك. قال لي في خبارك انا كنبغيك. ناري البنات سخفت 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 سخفت، مابقاش عندي الجهد ولا باش نهضر. قلت له حتى انا كنحماق عليك. قال لي منين انت؟ قلت له ملي كانت عندي 14 عام. وكيضحك عليا يضحك يضحك يضحك. قال لي لا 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 انا بديت كنبغيك ملي النهار اللي وصلتي 17 عام كنعقل عليها. بقينا نضحكوا، فرحت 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 فرحت، ما نكذبش عليكم واحد الفرحة لا توصف، واحد الفرحة اللي impeccable irrésistible لا تقاوم. شنقول لكم صافي جاو خطبوني من دارنا، جاب الخويتمات ودرنا الخطبة وجالس حدايا وانا راه طايره في السما، باغي غير فوقاش نعنقو، باغي فوقاش نقول لي راه كنبغيك، شي حوايج. اللي قلت انا مستحيل يوقعوا وقعوا، والحمد لله تزوجنا والحمد لله.